كان المولى ديال واحد 15 يوم ولا 16 يوم سدد لنا الطريق. انا سدد لي الطريق ودنا واحد شويه كما نقولوا قريب ميطو 10 ديال الطرف اللي هودت هكا، بحال اللي عاوننا في لي كومبريسور ديال الضو يعني باش يفرض الطريق الموتور، وعاوننا في الموتور ديال ليسانس، عاوننا المهم تكرفاس. هو دار داك الخير هذاك وان شاء الله يسهل عليه، وانا باقي كنكمل العمل ديالي. العمل ديالي راكم شفتوه. كاين شي مساعدات من الناس ولا من المسؤولين ديال المدينه ديال تاوريت ولا؟ لا، من المسؤولين ما عندي، لا ما كان نهائيا ما كنعرف فيهم. داك الرئيس ديال البلديه الساعه ما كاين والو، كيجيو كيقول لك حقات نتعاونوا معاك، نعطيوك واحد الكنزه 15 يوم. وانا اجري مع الله سبحانه وتعالى، انا كنصلي وشاد في الله وربي شاد فيا، انا كيعطيني الله 8 ليا الطريق. على يعني المسؤولين ما كيعاونوك ما حتى شي حاجه؟ لا والو. جا مسؤول هو رئيس بلديه داك اللي كيقولوا له المخرس البشير فالشاتي اللي كان ترشح للبلديه، ودا البلديه كان يقول لهم هو راه عنده البلديه راه وكيجي هنا. جا مره واحده عطاني 100 درهم 20 يعني قال لي انا عاونتك بحال جميع الناس اللي كيعاونوك هنا، ومشى. وانت ما لقيت حتى شي مشكل ملي كنت كتصاوب هنايا؟ لقيت مشكل. مع من؟ لقيت مشكل مع الماء ما كينقطعش عليا. درت ساقيه كما كتشوف فيها، ساقيه بالبوردورات كانوا قال عند البوردورات. مشيت عند جماعه عائشه، جبتهم نتايا؟ جبتهم بالموتور، كل موتور كيجيب جوج بوردورات 3 البوردورات. كنجيب كل ما كنخدم شويه، السيما كيجيبوها لي الناس، الرمله كيجيبوها لي المحسنين. ما نكذبش، انا عليا الخدمه كنخدم بيدي. هاد الطريق هادي كما نقولوا عندك واحد 7 شهور 8 شهور هكا راكم تشوفوا. كنقلع الحجر كما راكم تشوفوا، تبعوا معايا. كنقلع الحجر وكنقلع التراب، كنديه ليه داك الجبل كنرميه. منا خرجت شي 19 فايز ديال الرديم بلا هذاك اللي راه المهم كملتها. المهم هذا الشيء اللي كان. يعني انت ما تلقيتش كما قلت لك، ما تلقيت حتى شي حاجه من المسؤولين اللي مهتمين يعني بالمدينه هنايا؟ المسؤولين كيفوتوا منا، المسؤولين من الطوموبيلات كبار درك كيفوتوا منا. قليل واحد الناس اللي كيعطوني مثلا كيعطيك براده ولا من المسؤولين دوك اللي ما قليل اللي كتشفوا. كاين واحد حافظ عنده داسيا، هو اللي كيتهلا فيا من البلديه، مسكين خدام في البلديه سميور، عنده داسيا لهم الدرهم. هذاك هو اللي كيتهلا في البلديه، بحال اللي نقولوا بوفري، تا هو موظف كيدير معايا الاجره ديالو. الشيء الاخر ما كيعطيني حتى حاجه. شحال كان في القنطره في الاولى سي دريس؟ شحال كان فيها في الاول؟ 100 قل 5. 100 قل 5. ودابا شحال راه فيها؟ راه فيها 2 110. شكرا.